البنات كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وبالف خير. اللي ما روتين تاع اليوم ما غاديش نشارك معكم، ولكن كاينه حتى شي حاجه لا روتين صباحي المسائي لا ظهري. المهم غادي نشارك معكم روتين قبل ديال الشعر. غندير واحد الحمام الزيوت، وقلت علاش ما نشاركوش مع البنات. ضروري كنبغيو نتهلاو شويه في راسنا اكثر دابا مع الصيف، وكيبغي بنادم يخرج يبغي يتسارى يبغي بزاف الحوايج يديرو، ولكن ضروري خصنا نكونوا مشكشخين. اول حاجه البنات غادي نشاركها معكم اليوم هي غادي ندير واحد الحمام زيت لشعري، وغندير كوماج قبل ما ندخل ندوش. غادي نشارك معكم الروتين قبل، يعني شنو غندير قبل ما نغسل ومن مورا ما نغسل شنو غادي ندير الوجه. المهم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا كل شيء. واول حاجه قبل ما تكملوا لا فيديو غديروا بوز وتبقاو ديروا لايك للا فيديو الا عجبكم ان شاء الله. وغادي اللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك فيها، ويلا معايا نكملوا الوصفات. ماما نعطيكم واحد الرؤيه شنو علاش ما غادي ندير. اول حاجه غادي ندير بعد ناخذ غادي نخلط الزيوت ديالي. اول حاجه انايا خديت زيت العود، زيت ارغان. المهم انايا تقدروا نتوما ديروا الزيوت اللي كنتوفر عندكم، اللي ما توفرش تقدروا ما ديروش. هنا زيت ارغان انا ديما كنديرو لشعري، وهنا الجليسيرين وزيت اللوز الحلو. وغادي ناخذ هنايا جيل الوفيرا والفيتامين او بالنسبه للتطيب وداك الشيء الاخر. وما ننساش حتى زيت الكوكو، انا مابقاش عندي دابا غير نخمم القرعه. ما ندوزو باش نوريكم شنو غادي ندير. المهم انا نورمالمون خصني ناخذ معلقه ديال زيت الكوكو. انا غندير اللي عندي اللي نقدر نخرج. عرفتي بالنسبه لهاد الوصفه اللي شعرو ناشف مع البحر كلينو بالاخص زيت ارغان وزيت اللوز. وما نزيدش نقول لكم على الجليسيرين كي كيرد الشعر. تقريبا خرجت ليا نص معلقه ديال زيت الكوكو، ما توفرش ليا بزاف، خصني غادي نزيد ناخذو. غادي ندير معلقه ديال زيت الزيتون، وغادي ندير معلقه ديال زيت ارغان. راكم عارفين كيفاش داير في الترطيب زيت ارغان. وغادي ناخذ شي شويه تقريبا نص معلقه ديال الجليسيرين. بالنسبه لشعر ناشف يدير معلقه. انايا ما تنوريش نقويش اصلا شعري كيتيدم ليا من بعد. تا هو قرب يتسالى كلشي عيب. وغادي ناخذ معلقه ديال زيت اللوز الحلو. زيت اللوز الحلو زوين بالنسبه للترطيب وحتى نمو الشعر، يعني اللي كيطيح ليه شعره وهذا وغندير تقريبا شي 4 المعالق ديال الفيتامين صافي. وغادي ندير معلقه ديال جيل الوفيرا. نديرو غادي نخلط هادشي كامل مزيان. نطلق من بعد نوريكم كيفاش غادي يولي. المهم البنات ها هو كيفاش كيجي الشكل ديالو، كيجي على شكل كريمي مع هذاك جيل الوفيرا كتعقدو، وحتى هذاك زيت الكوكو حاولت انني نديرو مزيان باش يتزانت ليا مع الزيت. المهم اول حاجه البنات اي حاجه تبغيو ديروها لشعركم، سواء ماسك سواء زيوت سواء اي حاجه بغيتو ديروها لشعركم اللي بغيتو تستافد منه، ضروري ما تفزقوا. كيف كتشوفوا انا اللي فزقت، ضروري ما تفزقوا شعركم. عاد تقدروا ديروا فيه تابليكيو فيه شي حاجه اللي نتوما باغيين ديروها. انا هاد الزيوت هادو غادي نشقق بهم راسي الفروه ديال الشعر ديالي مزيان، يعني غندخلها مزيان في الفروه ديال هكايا
غادي ندير لها بحال هكا. البنات ما كما ساليت لي راسي كاملين دوزتهم ضروري من هاد لي لونغور، يعني هاد التحتاني ديال الشعر حتى هو غنحاول ندير انني ندير ماساج شي شويه هكايا للراس باش قلت لكم تدخل هذوك الزيوت تدخل لينا الفروه ديال الراس ديالنا والمسامات. المهم الدوره الدمويه خاصها تتحرك ضروري. وهاد الايامات انا نيت الجلده ديال راسي كنحس بصافي ضرتني، وقلت ضروري ما ندير شويه حمام زيت لشعري وندير شي ماساج ليها حيتاش راسي مده ما درت شي ماساج. واخا كندير صافي بزاف خصني ندخل نغسل ما كندير حتى شي حاجه. ملي تقريبا راكم لاحظتوا ملي تحولت ما بقيتش كنشارك معكم لا ماسكات حتى شي حاجه. عرفتي راه هملت راسي تشوفوا حالتي كيفاش وليت، ولكن دابا خصني نرجع شويه. كتشوفوا درت واحد الماساج هكايا خفيف لراسي وكنخلي هاد الزوج خليهم ماكسيموم ساعه في الشهر، ما تفوتوش فيهم ساعه. من بعد سالينا ما شعرنا غندوز لوجهنا. انا اول حاجه غنشارك معكم واحد لو جيل نيطوايون صراحه جربته زويون جميل الوجه. هذا ديال ماكسا راه معروف صراحه زوين. هو اللي دابا مؤخرا كنغسل به وجهي وصراحه عجبني باش كنغسل كنحس بوجهي رطب، ما كنحس راسي وجهي ما محتاجش انه يترطب. دابا اول حاجه غادي ندوز غنغسل بلو جيل نيطوايون باش ندير الكوماج وجهي. دابا البنات بالنسبه للكوماج تقريبا راه ديجا مشاركه معكم بزاف ديال لي كوماج، وصراحه غنخلي لكم صندوق الوصف عاوتاني نخلي كتبي لنا صندوق غنخلي لكم صندوق الوصف عاوتاني كاع الوصفات اللي كنت كندير غنخليهم لكم كاملين، نخليهم لكم في صندوق الوصف باش اللي بغى شي وصفه ولا حتى شي وصفه غادي يرجع ليها. وقولوا لي واش كيعجبكم بحال هاد لي فيديو هادو، نبقاو نشارك معكم بحال هاد شنو كندير لي ماسك، شنو كندير مره لوجهي، شنو كندير للبشره ديالي. تكرفصت ما بقيتش بصراحه صراحه من مور الولاده حسيت بلابو ديالي ما عرفتش واش كاع العيا حتى ملي كتولدوا كتحسوا بهذا الشيء. واخا ما بقاش فيه بزاف ديال هذا ولكن كنحس بوجهي ما بقاش صافي كيف كان، ولا انا ما بقيتش كنعتني به كيف كان. المهم حسيت بها ولكن شويه دابا نضرب الدق. المهم ندوزو باش ما نطولش عليكم الهضره. بالنسبه لهذا الكوماج مكسر هذا سريع وزن، هذا هو بالخف هذا حتى الساعه الاخر ديالو. شنو درت هنايا 2 معالق ديال الكوك اللي كنصايبوا به الحلوى هكاك. كنعرفوا كنخليوه هكاك باش يساعدنا في التقشير. الكوماج درت فيه 2 معالق ديال الكوك قلت لكم، معلقه ديال العسل، ودرت فيه 3 القطرات ديال الفيتامين او صراحه الكلوكات اللي كنت كندير دابا شحال درتو مع الحين ما بعرفش فين هو. عادي شي 3 ايام يمكن ولا 4 ايام باش جمعت كلشي وحاولت انني نلوح كلشي اللي ما كنديرش به وجمعت الزوج هذا حطيتهم باش نعرف شنو خاصني وشنو اللي نستعمل شنو اللي مابقاش نستعمل، حيتاش كلشي كان سالف ليا وكنت صافي ملي ما كتكونش شي حاجه قدامك ما كتبقاش تستعملها. صافي هادشي اللي استعملت وخلطتهم مزيان وغادي نقومي به وجهي دابا مزيان. كتعرفوا انا ملي كنقومي حركه دائريه هكا كنديرو، وانا واخا كنديرو ما كنغسلوش دابا بس كنخليه واحد شويه كوم ماسك وعاد كنحيدو. كتعرفوا ان العسل وزيت البلديه خصنا نتغداو به، من حتى الزيت البلديه في الترطيب والعسل خطير من قلت لكم في التغذيه ديال البشره وداكشي الاخر النابت وداكشي. المهم دابا اول حاجه غادي نحاول انني ندير كوماج وجهي. صافي دابا من بعد ما كيف كتشوفوا وجهي بدا تيحمر غنخلي شي شويه في وجهي هكا عاد نغسلو شي تقريبا شي 5 دقائق هكاك. صافي دابا البنات من بعد ما غسلتو غادي نشف وجهي. هادشي انا كنديرو قبل ما ندخل الدوش، قبل ما وجهي يدير في البخار، يعني خصني نقومي
ملي كندخل نغسل ما كان كعاد كنغسل عادي كنكون ديجا غوميت. انا بقيت باش حبست لكم الفيديو بقيت كندير غوماج حتى لهنايا شويه تقشروا حتى هنايا وندوزو لكم دايزين على كلشي. وصافي دابا غادي ندخل ملي نكمل غنخليها انا غير نص ساعه تقريبا، نص ساعه الا ربع هكايا، وغادي نحيدو غادي نغسل ونتلاقاو من بعد نوريكم شنو غادي ندير من بعد ما نغسل. البنات من بعد ما خرجت من الدوش قلت لكم غادي نوريكم شنو غادي ندير من بعد ما نخرج شنو ندير لوجهي. اول حاجه الطونر، المهم تحاولوا انكم تمسحوا وجهكم، غتاخذوا بحال هكا كوطون ديسك هكايا. وكنت ديجا شاركت معكم هذا الطونر اللي كنت صايبت فيه ديال الخل تفاح والنور. الا ما كنتوش دايرينو ولا ما كانش عندكم شي طونر خاص كتستعملوا كديروه لوجهكم، خذوا غير الماء وتبقاو تمسحوا به وجهكم. ماما المهم انا دابا غادي نمسح وجهي مزيان. اول حاجه صافي البنات من بعد ما مسحت وجهي شنو غادي ندير من بعد؟ غادي ناخذ جيل الوفيرا غادي نديرو لوجهي. ماما لا وصافي دابا من بعد غادي ناخذ هاد الموس هذا ديال هاد الشفره ديال هذا، وغادي نحاول اننا نقي وجهي شويه من الزغب. كيف كتشوفوا دابا راه شحال باش حيت. المهم راه ناقص لي شي حاجه هنايا، انا اغلبيه كينوض ليا في هاد البلايص هادو، اما هنايا ولا هذا ما عنديش بزاف. المهم نقي وجهي مزيان. بالنسبه للناس اللي تيقول لك لا ولا، انا كتشوفوا راه تقريبا راه طالعه انايا في عامين باش انني كنحيد بهاد الشفره، يعني ما كتطلعش ليا الشفره. هاد الموس هذا ماشي هو اللي كينوض الزغاب، يعني كتقول لك لا غينوض ليا من جهد. الزغاب تينوض على حسب الهرمونات. الا كنتي نتيا بالعربيه مزغبه بزاف وكينوض لك من جهد، راه واخا ما عرف شنو ديري غينوض، حيتاش سوا درتي هذه بلاصه نفسو غيتحيد. مخطا ديري الليزر هو اللي غينفعك. اما الموس راه غير تيدير الزغبه من الفوق، ما يعني ماشي تحيدها من الجدار ولا غادي يجا كيف ما موالف كينوض. انا كيف ما موالف كينوض ليا باقي كينوض، يعني ما كاينش فرق. دابا انا هذه شنو كندير قبل لا بغيت هكا نقي وجهي، كنمسحو مزيان بالطونر وكندير هاد جيل الوفيرا وكنبدا انني نقي. كيف قلت لكم انا ما كنمشيش كنقول زعما خصني نمشي مع الزغاب ولا يعني في لو سونس ديالو، يعني كنمشي كنحيدو صافي داكشي عشوائي وصافي. ندوز تشوفوا الطريقه كيفاش كنحيد. شوفوا البنات هو ما كيبانش، ولكن شوف ما كيبانش، ولكن باش كتحيدي كيزيد حتى كيقومي الوجه. واحسن حاجه انكم تكونوا غاسلين وجهكم، يعني دايرين الكوماج ديالكم ومنقيين وجهكم عاد تقدروا بالنسبه للبنات حاولوا انكم ملي تبغيو تاخذوا هكا الشفره تاخذوا ديك اللي فيها سنينات، ماشي تكون غادا سامبل. هذه كتعاون في حتى بالنسبه يخاف انه يجرح وجهه ولا شي حاجه. هذه شويه كتكون البنات اللي فيها الحبوب، الفتره اللي انا كنوض فيها الحبوب ما ننصحش الناس تحيدوا بهذا حيتاش غادي تخرج على وجهها. انا هذه نصيحه زعما انا شنو كيبان لي، حتى ملي كتحيد الحبوب كتوصل للحبوب كتبقاي ديري بحال هكا كتضربي الحبوبه كتكحل كدير لك لاطراس في الوجه ولا كحالتك. غنوليو بحاجه اخرى قلبي على شي حاجه باش انك تحيدي السيكاتريس من الوجه. اللهم تفاداي داوي وجهك من الحبوب عاد تقدر انك تحيدي بهذا. هنا البنات مع الحاجب حاولوا انكم تردوا بالكم باش ما تضربوش. وصافي غادي نستمر بحال هكا حتى نقي وجهي كامل. صافي من بعد ما نقيت وجهي كامل ما بقى فيه حتى شي حاجه. ما عرفتش واش كيبان لكم من هنا راه ما بقى والو. كتوجه كتحس بيه زاد الطاب مع هذاك الكوباج وكلشي مع ديك الزبقه اللي فيا كل.
وغنعاود ناخذ الكوطون ديسك وغادي ندير الطونر وغنمسح وجهي مزيان. المهم بعد ما مسحت مزيان وقاديت كلشي غادي ندوز باش انني في هذه اللقطه ولا هذه اللحظه عاد انني غادي ندير الماسك لوجهي. هنا وجدت انايا هنايا ماسك ديال الكاكاو، كنحماق على هذا الماسك كيرد الوجه رطب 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 وكيوحد اللون ديال البشره. شنو دايره فيه؟ معلقه ديال العسل، معلقه ديال دانون مسوس، معلقه ديال الكاكاو، وخلط هادشي مزيان وغادي نديرو في وجهي. تقدروا ديروا اي ماسك نتوما كبغيتو من مورا هذا الروتين ديال ازاله الشعر، تقدروا ديروا اللي بغيتو. المهم البنات من بعد دابا ما درت الماسك لوجهي غادي نخليه واحد ثلث ساعه هكاك في وجهي ونغسلو. بالنسبه للبنات تقدروا ديروا اي ماسك اللي نتوما كيوافقكم ولا كيعجبكم من مورا هذا الروتين كيف قلت لكم، ولكن انا كيعجبني هذا ديال عندك هذا وديال الشوفان والبنان كيعجبوني. وحتى الا ما لقيتو ما ديروا النشا والماورد. المهم بالنسبه هنايا درتو حتى هنايا تحت عينيا، انا راه ما عنده ما يدير ليا مزيان حتى لهذوك الكحول اللي تحت العينين. المهم دابا غادي نخليه ثلث ساعه ونتلاقاو من بعد. المهم البنات دابا من بعد ما دازت ديك الوقيته ديال ثلث ساعه غسلت وجهي صافي. دابا شنو ندير عاوتاني غندير طونر عاوتاني لوجهي صافي. غادي نحبس حتى رطيب حيتاش المهم دابا البنات بعد ما درت الطونر صافي غنخلي شي شويه هذاك الطونر ينشف شويه في وجهي ينشف وغادي ندوز نرطب وجهي. المهم نتوما اي مرطب انا كنرطب وجهي غير بالجل الوفاره. اما الا ذبحتش النهار اما الا كان الليل شنو كندير زيت ارغان ولا زيت اللوز هكايا لوجهي، ولا ديروا نتوما شي مرطب اللي كترطبوا به وجهكم، شي كريم كترطبوا به وجهكم كيوافقكم. وصافي هذا هو الروتين ديالي باش كنبغي انني ندير ازاله الشعر من الوجه. مهم ضروري من لي كومونتير البنات خليو لي كومونتير يكون زوين بحالكم، وخليو لي واحد لايك للفيديو، واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك ضروري باش تكبر العائله ديالنا ونستافدوا من بعضياتنا. وبسلام عليكم وبيزو كبير لكم. نتمنى ان هذا الفيديو يكون فاتكم شويه، وبسلام عليكم. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.